أشياء مرعبة إلى درجة يعجز العقل البشري عن استيعابها، تفاصيل إن ثبت جزء بسيط منها فقط فنحن لن نتحدث عن مجرم عادي ولا عن فضيحة أخلاقية عابرة، بل عن شبكة مظلمة، جزيرة مغلقة، طقوس غريبة وشخصيات نافذة وصور ووثائق. كلما خرجت للعلن زادت الأسئلة بدل أن تقدم إجابات. ما الذي كان يحدث فعلاً داخل جزيرة جيفري إبستين؟ ولماذا تبدو كل خيوط هذه القصة وكأنها تقود إلى ما هو أعمق وأخطر مما نراه على السطح؟ قبل أن نغوص في هذه التفاصيل الصادمة، لا تنسى دعم الفيديو بالإعجاب والاشتراك في قناة عالم كوكي ومتابعة الفيديو حتى نهايته، لأن ما ستراه وتسمعه الآن يكشف حجم الرعب والقرف الذي ظل مخفياً عن العالم لسنوات طويلة. مع تسريب دفعات جديدة من الصور ضمن ملفات وزارة العدل الأمريكية، بدأت تتكشف مشاهد غير مألوفة من داخل منازل وجزر جيفري إبستين، مشاهد لا يمكن تفسيرها على أنها مجرد ذوق فني غريب أو تصميم داخلي غير تقليدي. من بين هذه الصور ظهرت لوحة مثيرة للجدل بشكل صادم، تظهر الرئيس الأمريكي الأسبق بيل كلينتون مرتدياً فستاناً نسائياً داخل ما يفترض أنه أحد منازل إبستين. وجود هذه اللوحة داخل ممتلكاته فتح باباً واسعاً للتساؤلات حول طبيعة العلاقة بين إبستين وشخصيات سياسية نافذة، وحول الرسائل الرمزية أو النفسية التي كانت هذه الأعمال الفنية تحملها داخل هذا العالم المغلق. وفي صورة أخرى لا تقل غرابة، ظهر تمثال لامرأة شابة ترتدي فستان زفاف معلق بحبل داخل درج شقة إبستين في نيويورك. تمثال زفاف معلق في درج خاص، مشهد يثير تساؤلاً مباشراً: ما الغرض من وجود تمثال بهذا الشكل في هذا المكان؟ وهل كان مجرد قطعة فنية أم رمزاً لطقوس أو أفكار مظلمة كانت تمارس داخل هذه المساحات؟ صور أخرى أظهرت حبوباً دوائية تستخدم لعلاج التهابات المسالك البولية. وجود هذا النوع من الأدوية بكميات واضحة داخل المكان دفع محللين للتساؤل حول ما إذا كانت تشير إلى ممارسات عنيفة وغير أخلاقية، خاصة في سياق الاتهامات المتعلقة بالاعتداء والاستغلال الجنسي المتكرر. ومن أكثر الصور إثارة للقلق صورة لقدم امرأة وخلفية الصورة رواية لوليتا. رواية لوليتا للكاتب فلاديمير نابوكوف تعد من أكثر الأعمال الأدبية إثارة للجدل، إذ تروي بلسان أستاذ أدب في منتصف العمر هوسه الجنسي بطفلة تبلغ من العمر 12 عاماً، ويتزوج والدتها ليكون قريباً منها، ثم يستغلها بعد وفاتها في رحلة تكشف تدمير طفولتها بالكامل. وجود هذه الرواية في هذا السياق ومع هذه الصورة تحديداً اعتبره كثيرون دلالة واضحة على ميول كل من كان يتردد على هذه الجزيرة الملعونة، وعلى البيئة الفكرية والنفسية التي كانت تبرر أو تطبع هذا النوع من الجرائم. وبالعودة إلى البنية المعمارية الغامضة، أظهرت الوثائق أن إبستين كان يمتلك نفقاً سرياً يؤدي مباشرة إلى المحيط، لكن بعض الصور التي نشرتها وزارة العدل أثارت مزيداً من الجدل، حيث لم يكن واضحاً ما الذي تظهره بالضبط. تساءل البعض: هل يظهر في إحدى هذه الصور الفيزيائي الشهير ستيفن هوكينج؟ سؤال طرح دون إجابة قاطعة، لكنه أضاف طبقة جديدة من الغموض حول الشخصيات التي ربما مرت من هذا المكان. وتعود هنا إلى الواجهة الفتحة أو المنطقة التي تحدث عنها محللون سابقاً، والتي قيل إنها متصلة مباشرة بالبحر أو بالمحيط، في منطقة تتجمع فيها أسماك القرش. وبحسب هذه التحليلات كان إبستين يستخدم هذا الموقع للتخلص من بقايا جثث الضحايا بإلقائها في المياه حتى لا يبقى لها أي أثر، وهي روايات وإن لم تحسم قضائياً إلا أنها تتسق مع طبيعة العزلة ومع اختفاء ضحايا دون أثر. ومن بين ما نشر أيضاً صور من مسرح جريمة زنزانة إبستين ضمن تقرير حمل توقيع الصحفية كيتي شيبرد كروس. الصور تظهر الزنزانة التي عثر فيها على جيفري إبستين فاقداً للوعي صباح 10 من أغسطس عام 1919. بحسب السجلات عثر عليه في تمام الساعة 6:30 صباحاً من قبل موظفي مركز الإصلاحيات، ونقل لاحقاً إلى المستشفى حيث أعلن عن وفاته.
مكتب التحقيقات الفيدرالي خلص رسمياً إلى أن الوفاة كانت نتيجة انتحار، وأكد عدم وجود تورط إجرامي، لكن الشكوك لم تتوقف عند هذا الحد. فمن بين الملفات تبين أن صورة تحمل الرقم 468 وتضم اسم دونالد ترامب ضمن ملفات إبستين قد حذفت لاحقاً من نشرة وزارة العدل دون توضيح رسمي للأسباب. كما نشرت صور أخرى دون سياق واضح ولا يعرف تاريخ التقاطها بدقة، ومن بينها صورة لعبوة مكتوب عليها باللغة الإنجليزية ما يشير إلى واق ذكري يحمل اسم وصورة دونالد ترامب. هذه العبوة قيل إنها عثر عليها داخل الجزيرة، لكن الغرض من وجودها أو ما إذا كانت حقيقية أو رمزية ظل غير معروف حتى الآن. الصور أظهرت كذلك غرفاً ومساحات داخل المباني دون أي شرح، غرف سرية، فتحات تحت الأرض، ممرات تؤدي إلى المحيط، في تصميم معماري يوحي بوجود عالم خفي تحت السطح. ومن بين أكثر المشاهد غرابة تمثال لبقرة من سلالة هولشتاين فريز بالحجم الطبيعي. السكان المحليون ذكروا أن هذا التمثال كان ينقل من مكان إلى آخر بشكل متكرر، أحياناً أسبوعياً وأحياناً يومياً دون تفسير واضح. ما زال من الغموض حول رمزيته أو الغرض منه. وتعود إلى الواجهة شهادات الضحايا. إحدى هذه الحالات كانت حالة تيالا ديفيز التي زعمت أنها كانت تبلغ من العمر 17 عاماً عندما اعتدى عليها جيفري إبستين، وهي شهادة نقلت عبر وكالة رويترز. كما أظهرت الصور تماثيل صغيرة ذات أشكال غريبة، قال البعض إنها تشبه الشياطين أو رموزاً غير مفهومة، ما دفع إلى الربط بينها وبين طقوس ماسونية أو شعوذة. وزاد الجدل بعد تداول مقطع فيديو جديد يظهر فيه جيفري إبستين وهو يصنع الموسيقى، بينما تجبر فتيات قاصرات على الاستماع والرقص. وفي خلفية المشهد ظهرت صورة وصفت بأنها شيطانية معلقة على الحائط، ما أعاد فتح النقاش حول طبيعة الطقوس التي كانت تمارس داخل هذه الجدران. كما تداولت تقارير عن مقاطع تشير إلى ممارسات مرتبطة بالماسونية والشعوذة دون حسم نهائي حول صحتها، لكنها انسجمت مع السياق العام للصور والرموز. وتظهر أيضاً في الملفات فيرجينيا روبرتس غوفري مع صورة لها في سن المراهقة، وهي التي قالت إنها تعرضت للاعتداء من قبل إبستين والأمير أندرو في واحدة من أشهر القضايا المرتبطة بهذه الشبكة. ومن التفاصيل اللافتة تصميمات داخلية مثيرة للقلق مليئة بالأقنعة الرجالية، نسب تصميم بعضها إلى سارة كيلين من شركة SLK Designs، وهي شخصية وجهت لها اتهامات بالتواطؤ، وقيل إنها احتاجت إلى صور لمستشارين مختصين في تحسين السمعة الرقمية. كما كشفت الصور عن غرفة مخصصة لأسلاك الكمبيوتر وكاميرات المراقبة داخل الجزيرة، ما يدعم فرضية وجود نظام مراقبة متكامل يوثق كل ما يحدث. وفي سياق آخر أشار بعض المتابعين إن إبستين كان مهووساً بالأحواض المائية والأنفاق، وأن هناك وثائق تعود ل20 عاماً تتحدث عن هذا الهوس، مع ظهور مقاطع غير واضحة تظهر أنفاقاً تحت الأرض وأماكن لم يحدد موقعها حتى الآن. ويرى بعض المحللين أن شخصاً بهذه الطبيعة يفضل العمل في الظلام بعيداً عن النور، وهو ما ينسجم مع طبيعة أفعاله المظلمة. وأخيراً أعادت تسريبات إبستين إلى الواجهة حفل عائلة روتشايلد السوريالي الفخم الذي أقيم عام 1972 في فرنسا، الحفل الذي اتسم بالملابس الغريبة والطابع الغامض. هذا الحفل عاد للضوء مجدداً بعد الكشف عن تعاملات إبستين مع هذه العائلة الثرية، ما فتح باباً واسعاً للربط بين المال، النفوذ والطقوس الخفية. كل هذه الصور، الوثائق، الشهادات والرموز تتركنا أمام حقيقة واحدة: قصة جيفري إبستين لم تغلق بعد، وكلما خرج جزء منها إلى العلن كشف عن طبقة أعمق من الرعب وترك سؤالاً معلقاً بلا إجابة. كم من الأسرار ما زال مخفياً في هذا الملف، وكم من الحقيقة لم يسمح لها بعد أن ترى النور؟